السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم الرايدر في فيديو جديد. هاد النهار ان شاء الله عندنا هاد الفورد كا للبيع. خليكم معايا خوتي، مورا l'intro ان شاء الله غادي نهضروا على اي معلومة كتعلق بهاد الطوموبيل، ابتداء من الموديل ديالها، العمارة ديالها، اي حاجة كتعلق بها، وبطبيعة الحال الثمن ديالها بالنسبة للناس اللي مهتمين باغيين يشريو. نتشوفوا ان شاء الله مورا l'intro. Audio Jungle. السلام عليكم الاخوان. هاد النهار عندنا هاد الفورد كا للبيع، موديل 2014، ضاربة 120 ألف كيلومتر، essence، القوة الجبائية ديالها 7 الخيل، يعني الضريبة السنوية ديالها 350 درهم. هذا avantage كبير فيها بالنسبة للناس اللي باغيين شي طوموبيل اقتصادية، اقتصادية في ال consommation ديالها. جاية ب deux portes، فيها ال climatiseur، les vitres électriques، jamais accidentée. طوموبيل ما شاء الله نقية بزاف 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 كيف ما كتشوفوا في الفيديو. بالنسبة للثمن ديالها هو 67 الف درهم، قابله للتفاوض شي شوية بطبيعة الحال. اجي شوف الطوموبيل وإلا عجباتك نتفاهموا ان شاء الله في الثمن. بالنسبة la localisation ديال الطوموبيل كاينه في مدينة فاس، اللي بغى يجي يشوفها مرحبا والف مرحبا. انا غادي نخلي لكم هاد ال numéro ديال التليفون بالنسبة للناس اللي باغيين يكونتاكتيونا على قبل هاد الطوموبيل، مرحبا والف مرحبا. وإلا احتاجيتوا اي معلومة كتعلق بهاد الطوموبيل ما عليكم الا اتصلوا بينا بهاد ال numéro هذا اللي غادي نخلي لكم. نخليكم اخوتي مع ال cinématique ديال هاد الطوموبيل ونتشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي. Peace out.